حلب. ليش سيارة فاضية؟ شب دفع ايجار الركاب كامل، دفع ايجار الكل. شب ما؟ اعطيني هويتك، بسرعة اعطيني هويتك. روني. اهلا نورة. تشرف. صحيح انت من كوباني؟ إيه، بس عايش بألمانيا. هي جاي ادور انا. اصلا مو الحق عليكم. شو هاد؟ انا صحفية ومراسلة BBC. طيب شو رأيك اخذ لك الصورة لحتى تكون رمز السلبي لثورتكم؟ انت كمان راح كمان مثل رايح على الجنة. ها؟ انا ماني حابب اروح على الجنة. لك شو؟ رفقاتي عم يهجموا واحد ورا الثاني. ما فيني سيطر على نفسي، ما فيني. شو مجنونة؟ شو هالمشاعر؟